السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. نبدا الفيديو ديالي بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله اخواتي غنشارك معكم التقضيه ديال 2 اسابيع ديال 15 يوم، الخضر والفواكه، كل حاجة بالثمن ديالها، كل حاجة بالاثمنه ديالها. ان شاء الله نتمنى الفيديو اليوم تستافدوا منه ولو شويه، نعطيكم شوية التحفيز ان شاء الله. وفيه stock الاخوات بالنسبة لتحضيرات رمضان ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. نحفزكم باش الاخوات اللي مازال ما دايرينش stock بالنسبة لتحضيرات رمضان يتوكلوا على الله ونوضوا يديروا التحضيرات ديال المطيشه، ديال الفلفله، ديال اي حاجة اللي كاين، المركزات الاخوات ديال الحامض، ديال الليمون، اللي كتنفعنا في الشهير ديال رمضان. الاخوات نبدا معكم مطيشه لان مطيشه هي اللي غاليه. نبدا معكم مطيشه وعاد نمشي معكم دقه دقه. عندي الاخوات هنا مطيشه 5 دراهم، هذه خديتها زوينه، هذه درتها للشلاضه. الاخوات شوفوا تبارك الله مطيشه غزاله، خديتها هذه ب5 دراهم. الاخوات هي غندير منها في المجمد. بالنسبة للطويجنات كنقطعهم، دابا نشارك معكم ان شاء الله التحضيرات اللي كندير انايا. مطيشه هذه زوينه، هاد مطيشه هذه زوينة صحيحه زوينه. بالنسبة لهذه ديال الحريره هذه 5 دراهم الاخوات. وهذه الاخوات هذه طايبه شوية، خديتها ب4 دراهم، هي مازال زوينة حمراء، غير هي طايبه على هذه مازال قاصحه، دوز واحد المده، تبقى واحد المدة على حسب نبغيها. غنديرها في الثلاجة لتحت، غنحيد منها واحد الكمية قليله اللي غندير منها stock ان شاء الله، واللي بقى غادي نديرو الاخوات في الثلاجة، نحتاجو الشلاضه. هذه اخواتي طايبه، هذه خديت 2.5 كيلو، هنا خديت حتى هنا 2.5 كيلو، هنا 2.5 كيلو وهنا 2.5 كيلو الاخوات. هذه ب4 دراهم قلت لكم الاخوات. عندي هنا نكمل معكم الخضر بعدا. التقضيه الاخوات فيها stock ديال الشهير ديال رمضان ان شاء الله. هذه القرعة خديتها ب6 دراهم، ب6 دراهم الاخوات باش خديت القرعه. خديت كيلو، حتى هي غادي تكون من تحضيرات رمضان ان شاء الله، واحد الكمية من تحضيرات رمضان ان شاء الله. السوق الاسبوعي الاخوات كيكون ناقص على ال marché، على السويقه، على الطبالي، كيكون ناقص. هنا البصله الاخوات، ها هي البصله الاخوات، واخا تشوفوها رقيقه زوينة الاخوات. هذه خديتها ب3 دراهم ولكن زوينه، كتشوفوها صغيره. شوفوا نقرب لكم الكاميرا، ولكن هي صغيره. انا كتعجبني فاش كنبغي شي وحده هكا صغيرة بلا ما نقطع وحده كبيرة وكتبقاو لي داك النصوص، كنفضل انا هادو الصغاري. مازال صحيحه، غدوز واحد المده. خديت هنا 3 كيلو ديال البصله، البصله خديت 3 كيلو ديال البصله، حتى هي درت منها stock. اللفت ب2 دراهم الاخوات، اللفت ربطه ديال اللفت. خديت الاخوات الفلفله ب6 دراهم، ب6 دراهم كيلو من الخضراء وكيلو من الحمراء، خديتها مخلطه. دابا نقلب لكم الاخوات الكاميرا باش تجي تشوفوا الخضرة. ها هي الاخوات هذه حمراء، نديرها في تحضيرات رمضان ان شاء الله. وهذه بلديه الاخوات، هذه راه بلديه الخضراء. غادي ندير لنا التحضيرات وغادي نقليها. كتعجبني هاد البلدية هكا مقلية. يعني 2 كيلو عندي كيلو في الحمراء وكيلو في الخضراء. خيزو الاخوات خديته ب3 دراهم، ولكن زوينة الاخوات، واعر هاتو تبارك الله. حتى هو ان شاء الله غيكون داخل في التحضيرات رمضان ان شاء الله. كلشي غنشاركو معكم. بالنسبة لواحد الاخت قالت لي خيزو الا حكيتو واش ما يخسرش. نتمنى الاخوات اللي الا سمعتو الاخت جاوبوها، انا راني جاوبتها لان ما عمرني انا درت خيزو محكوك، كندير القرعة كتبقى زوينة. خيزو ما عمرني درتو في المجمد محكوك. غادي تشوفوا معايا كندير منه نص سلقه، كنسلقو نص سلقه وكنخليه حتى كيبرد وكنديرو في بلاستيكات، كنخليه للعصير الاخوات. واللي كيديروا هكاك مجربو وصدق معاه يجاوب الاخت اللي سولاتنا. خيزو خديت الاخوات كيلو ونص ديال الخيزو، خديت 2 كيلو ديال الخيزو، ماشي كيلو ونص، 2 كيلو. خديت كميات تقديه كثيرة على حسب الاخوات تحضيرات رمضان ان شاء الله. الربيع حتى هو داخل في تحضيرات رمضان بدرهم، غتشوفوا. خديت الكرافس 2، خديت المعدنوس 2، خديت الاخوات القزبور 2. هنا الاخوات الحامض، الحامض شوفوه رقيق ولكن هذا فيه الماء ورطب. هذا بغيتو غندير منه مركز ديال الحامض، على داك خديتو رقيق ورطب لان فيه الماء المركز. بالنسبة داك الغليظ اللي كيكون فيه القشرة، هذاك الا بغيت تخلعيه، انا ما بغيتش هذاك اللي كيخلع، بغيت انا هذا باش ندير منه المركز ان شاء الله. الا درت شي حاجة راه غنشاركها معكم بطبيعة الحال. سيروا كما قلت لكم الاخوات الحامض، بالنسبة للحامض الثمن ديالو ب2 دراهم الاخوات، خديتو ب2 دراهم. تشوفوه رقيق ولكن فيه الماء كما قلت لكم. هذا انا اللي بغيت باش تعرفوا الحال، الليمون ولا الحامض يكون فيه الماء اللي الجلدة ديالو رقيقه، بغيتو ديروا بنوع عصير ولا المركز. بالنسبة للماكله ماشي مشكل تاخذوه كما بغا. اما بالنسبة للحامض باش تخلعيه في القرعة هكا مع الملحة، هذاك الاخوات كيكون القشرة ديالو غليظة ماشي مشكل، هذا كيكون زوين بالنسبة للتخلع. اما بالنسبة للمركز ما كيصلحش، كتلقى فيه القشرة ومن الداخل ناشف من الماء. خديت 3 كيلو، 3 كيلو ديال الحامض. هاني دابا البطاطا اللي ضروري تكون عندي هنا 6 كيلو ديال البطاطا. غنخرج لكم الكاميرا، ها هو البطاطا، هذه 6 كيلو ديال البطاطا. انا غنقلب الكاميرا ونوريكم. هذه البطاطا 6 كيلو خديتها الاخوات خديتها ب 3 دراهم ونص. بالنسبة للعصير الليمون ديال العصير، بالنسبة اللي غندير منه هذا مركز ان شاء الله، خديت 3 كيلو كيدير 3 دراهم الاخوات، خديته 3 دراهم. ثلاثة دراهم. خصني نقلب الكاميرا باش يبان لكم التصوير، تشوفوا رقيق ولكن الجلدة ديالو باش يكون فيه الماء. كما لكم الاخوات هنا غندير منه مركز، خديته ب 3 دراهم هذا العصير، هذا ليمون العصير. خديت المنداري، المنداري ها هو اخوات. بالنسبة للمنداري خديته 3 دراهم حتى هو الاخوات، ولكن تبارك الله راه حلو هذا ديال الماكلة ديال الشطبه. انا كنحيد له هاد الشطبه، باش ما كيبقاش يتقب لي الميكا، وهو تقب ليا الميكا. كنقيه فاش كنوزن كنحيد منه داك الشطر. بصله. خديت البنان هنا 2 كيلو ديال البنان ب10 دراهم للكيلو. ها هو الاخوات البنان 10 دراهم للكيلو. خديت 2 كيلو. هنا الاخوات التمر خديته مع التقديه هذه ب 12 درهم. هاد التمر هذا خديته ب 12 درهم. ماشي الاخوات لرمضان ولا شي حاجة. هاد الكيلو جبته غنغسلو ونخليه يقطر. مع الاخوات هادو اللي كيكونوا ضروري خص نغسلو وكنشفو، كيبقى كنطحن هكا العصير الوليدات. كنحليه بالتمر في وسط ما نحليه بالسكر، كنحليه بالتمر اقتصادي. خديت هاد المنظمات هادو في المجمد فاش غندير ان شاء الله التحضيرات، غينفعوني 3 دراهم. هادو الاخوات ضروري ناخذ شي حاجة، ولكن انا واقفة عليهم، ماشي لان هادو على حسب باش كينظموا لي المجمد كيكون كلشي منظم. خديت هادو اللي فيهم جوج هكا للربيع ولا اي حاجة، فلفله ولا اي حاجة. خديت جوج من هاد الشكل هادو، وخديت هادو الاخوات جوج 3 دراهم، 3 دراهم الوحدة. فاش كندير الربيع ندير الربيع في المجمد، غنديرهم في هكا في هاد البواطات هادو 3 دراهم الوحدة، زوينين عمليين في المجمد، الثمن ديالهم مناسب. انا غنقلب الكاميرا باش تبان لكم التقديه. تبارك الله ما شاء الله، التقديه ديال 15 يوم ال stock الاخوات بالنسبة لتحضيرات رمضان ان شاء الله. هذا ما كان، انتم معايا. صافي الاخوات، هذه هي التقديه اللي تقديت ديال 15 يوم، فيها stock ديال رمضان ان شاء الله. المطيشه اللي قلت لكم الاخوات زوينة، شوف كي دايرة مطيشه غزاله. هاد المطيشه هادي ب5 دراهم. عندنا في ال marché كيدير، في ال marché كدير 10 دراهم، 8 9 دراهم، 10 دراهم. هنا خديتها ب5 دراهم، وهذه الاخوات خديتها ب4 دراهم. غنغسل كلشي ان شاء الله ونخليه بالخل، نخليه يتنشف ان شاء الله. وملي غندير التحضيرات غنشارك معكم بطبيعة الحال. الربيع الاخوات ما شاء الله، خيزو، الفلفله الحمراء والخضراء، القرعة. هنا البصله كما قلت لكم الاخوات راها زوينة، هاد الرقيقة كتكون زوينة. علاش اقتصادية؟ علاش جبت البصله الكبيرة؟ فاش كتجي تنصبي بها كتحيدي داك النص وكيبقى هكاك، اللهم جيبها صغيرة وديري داك الشيء القياس اللي بغيتي. البنان كما قلت لكم الاخوات، البنان ب10 دراهم 2 كيلو. هذا الجلدة ديالو اللي كتكون رطبه هي اللي كتكون فيها الماء. بالنسبة اللي غندير المركز حتى هذا ان شاء الله غندير منه المركز ان شاء الله. الحامض، هاد التمر الاخوات كما قلت لكم هذا ماشي لرمضان، هذا ان شاء الله درتو باش كنجيبو دائما. هذا اللي كيكون رخيص شوية، كيكون زوين ما يكونش مدود ولا شي حاجة، مازال جديد. خديتو ب 12 درهم. كنطحنو العصير هكا الوليدات. هذا حتى هو غندير منه، هذا ديال عفوا هذا المندري اخوات ديال الماكلة، هذا ديال الشطبه. انا كنقيلو داك الشطبه، ما كنقيلوش في مرة، يعني الا تنقى في مرة راه كيخسر هذاك الشطبه كتحتفظ عليه. هاد المنظمات هادو اللي خديتهم الاخوات بالنسبة للمجمد ما بقاو ليش المنظمات في مرة. هادوك اللي كنت خديت غندير فيهم الشباكيه، ندير فيهم التمر، ندير فيهم السفوف، ودرت فيهم شحال من حاجة. هادو ان شاء الله غنديرهم في المجمد، المنظمات هادو. وهادو 3 دراهم، 3 دراهم زوينين. هذه التقديه الاخوات اللي تقديتها ما شاء الله تبارك الله، غدوز ليا 15 يوم وزيادة وال stock فيها ان شاء الله. يعني الشهير ديال رمضان ان شاء الله، بالنسبة للتحليه، لا بالنسبة للفلافل، لا بالنسبة للمطيشه. هذا ما كان الاخوات، نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، تستافدوا منه، يعجبكم ويحفزكم. حتى نتوما الاخوات اللي مازال ما دارت التحضيرات، نوض توكل على الله. والنوض اختي ديري التحضيرات رمضان ان شاء الله، غتنقص عليك الوقوف، تنقص عليك المصروف، تنقص عليك التماره. ضروري الاخوات نقصوا علينا شوية ديال التماره. دابا ما بقى والو ان شاء الله، خصنا التحضيرات في المجمد، نجمدوا داكشي اللي على قد المستطاع، داكشي اللي كنستهلكوه، كنقول لكم دائما داكشي اللي كنستهلكوه نديروه الاخوات في المجمد. هذا ما كان. شكرا لكم اللي بقات معي لهنا، لهلا يخطيكم، جزاكم الله كل خير. نتمنى ان شاء الله ما تنساونيش من البصيمه، من ال partage مع العائلة والاصدقاء، فضلا منكم وليس امرا. يلا اخواتي تهلاو لي فراسكم، فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.